السلام عليكم. كليكيت على بلاي خدم الفيديو، ما كانش كما توقعناه. كان فيديو عادي كيهضر على كيفاش تكسب الهيبه والاحترام، تولي محبوب. الفيديو فيه شي طقوس خصهم يداروا، شي طلاسم خصهم يتقراو. من بعد 3 ايام تحس براسك وليتي كتكسب الهيبه. صافي سال الفيديو وقال لي اشرف يلا تحرك معايا للدار اخايا يوسف. داكشي اللي كان، مشيت معاه حتى للدار ودخلت لقينا الوالده ديالو يلا عمرت اتاي. قالت لي مرحبا بك ولدي يوسف، تشرب معنا كاس داتاي وسير، راه ولدي اشرف عاود لي عليك الله يعمرها دار، راكم بحال الخوت ولدي. صافي ريحت معاهم حتى درت كاس كروط وجيت للدار. بعد يومين صارت العطله ورجعنا للروتين ديال الليسي والقرايه. حتى لواحد النهار كنت محرك انا وعشيري يوسف في الساحه ديال الليسي باش نخرجوا. وقف اشرف مسمر بلاصتو مصدوم. درت عنده وقلت ليه يلا صاحبي مالك ملاقي؟ قال لي جيت تشوف اجي. مشيت عنده وراني بصبعو جاي التيران ديال السبور، بانت لي الدريه ديالو واقفه مع ود المدير الجديد. صافي جريتو وانا كنقول ليه يمكن غير كتقرا معاه حتى تاكد اخي اشرف عاد حكم، غير باش ما يوقع حتى شي مشكل وسط الليسي. وصافي رجعنا على برا ووقف قدام الباب عاوتاني. قلت ليه صافي زيد صاحبي حتى الغدا ونفاريوها. قال لي اليوم غنفاريها بوحدي. قلت ليه اش باغي دير اصاحبي؟ ما تقوليش باغي دير شي مشكل. قال لي صافي انت غير سير تنجي، انا غير غنهضر مع الدريه وصافي. صافي خليته ومشيت. قلت ليه فاش جيت الليسي ما لقيتش اشرف. سولت شي دراري تما قالوا لي راه البارح مع 6 نوض الصداع مع ود المدير، راه فرش خود المدير مزيان. كنت مع راسي وايل اخي اشرف، اتفقناش على هادشي. صافي مشيت تحركت عنده للدار، لقيتو مازال ناعس. فيقتو قلت ليه نوض صاحبي راه مبقى والو للوطني، ما خصكش دير راسك في هاد الحما. قال لي عرفتي يا اخي يوسف دير معايا واحد المزيان الله يحفظك. قلت ليه صاحبي مرحبا، راه ما بيناتناش اخي اشرف. قال لي اللي تمشي للدار صيفط لي داك الفيديو اللي وريتيني في العطله. قلت لي وايل اخي اشرف تقول ليش وليتي كتيق داك الشيء حتى انت السيفقي. قال لي صافي صاحبي انا في اللي يضحك باش تعاوني ولا لا؟ قلت لي صافي اخاي نمشي للدار ونباسيلك. صافي ناض تحركنا الليسي. الليل صيفط لها اشرف ميساج قال لي ياك ما نسيتينا صاحبي. قلت لي دابا غيكون عندك. دخلت المنتدى كوبيت اللين وبصيتو ليه. لا بالي انا واش غير باغي يعاود يتفرج وصافي. داكشي علاش ما درت والو في بالي. 3 ايام ونفس الروتين كيتعاود. من بعد حسيت باشرف ما بقاش نورمال، ولا مهيب وكلشي كيحترمو، كلشي كيتقرب ليه. حتى دوك الاساتذه اللي ما كانوش كيحبلوه ولاو كيحترموه بزاف. واحد النهار كنا كنتسناو الباب ديال الليسي يتحل، وجات عنده الدريه ديالو اللي كان مخاصم معاه، بقات كتبكي عليه تما وكتقول ليه سمح ليا وديك الهضره ديال الدريات. ولكن اشرف ما كانش نورمال وما كانش كيحس بوالو، كان كيضحك بحال شي شرير، كان كيضحك عليها وكيدفعها وكيقول ليها انت غير كلبه. جريت ودخلنا الليسي وانا حاسس بشي حاجه غريبه كتبعدني منه. صافي قلت ليه يلا صاحبي ندخلو خليها لك الدريه. وكدوز الايام واشرف نطبق على كلشي في الليسي، حتى من المدير كيدير فيه ما بغى، ولا متكبر بزاف وما بقاش داك الدري الظريف اللي كان تحرك معاه في الطريق. كيدوز حدا شي مش ولا شي كلب، واخا يكون كلب مجهد كيبقى يغوت بحال الا كيشوف شي حاجه اللي حنا ما كنشوفوهاش. واحد النهار ما لقيتش اشرف في الليسي، سولت الدراري اللي تيقراو معاه قالوا لي راه ما جاش. داكشي علاش مشيت نسول عليه في دارو. اش وصلت دقيت الباب وحلات لي ماما وبانت ليها ماشي نورمال، بحال الا ما كانتش كتنعس بزاف. قلت ليها ياك لاباس خالتي فاطمه فين هو اشرف؟ قلت ليها دخل ولدي راه في بيتو. مشيت نحل عليه لقيتو ساد الباب عليه من الداخل. قلت لي ماما خليه دابا يخرج على خاطر اجي تشرب هادشي راه عييت معاه. قلت ليها ياك لاباس خالتي فاطمه؟ توقعت لي شي حاجه ملي جلست بدات خالتي فاطمه كتعاود لي وهي كتدمع. قالت لي بالليل ما كانش كينعس، كيبقى يغوت الليله كامله، كيبقى يقول قتلوني وهنيوني. باش كندخلوا عنده كنلقاوه مضروب كامل ولاصق في الركنه ديال البيت. ولكن في الصباح كيفيق بحال الا ما وقع ليه والو. واليوم بغيت نفيقو يمشي قرايتو كما العاده. قال لي خليني نعس امي راه اليوم ما قاريش.
داكشي علاش خليتو يرتاح شويه. قلت ليها لا خالتي فاطمه راه قاري، خصنا نحلو عليه الباب نشوفو مالو. طلعنا لبيتو بقينا كنعيطو تما اشرف اشرف، ولكن ما كيجاوبش. قلت لخالتي فاطمه واش واخا نفرق على الباب؟ قالت لي سربي سربي اولدي نشوفو مالو، راه هو اللي عندي. رجعت اللور وانا نفرق على الباب بجد اللي تحل. لقينا اشرف شانق راسو صافي، دارت بيا الدنيا وما عقلت على والو. حتى الغد الليل لقيت راسي ناس السبيطار والوالده حدايا كتبكي. قلت ليها فين هو اشرف امي؟ قلت لي الله يرحمه ولدي اشرف مات. كانت هذه صدمه كبيره وما قدرتش نستوعبها. من ديك الساعه الضمير ديالي كيأنبني ديما، كيقول لي هادشي كامل سبب كيوسف، ما صيفطتيش داك الفيديو لاشرف ودابا بخير. ولكن واحد الراس اخر كيقول لي لا راه ماشي داك الفيديو اللي كان السبب. وباش نسكت هاد الوسواس اللي خلاني نولي بحال الهبيل، لدرجه انني كنهضر بوحدي بجد في الزنقه وفي الدار، نجرب حتى انا باش الا ما كانش هو السبب نرتاح من تأنيب الضمير، نعرف بانني ماشي انا هو السبب ان اشرف ينجح. داكشي اللي كان. واحد النهار هزيت البيسي ديالي الكونفرساسيون اللي كانت بيني وبين اشرف الله يرحمه، دخلت في داك اللين وطلع لي داك الفيديو الملعون. ولكن ما عندي ما ندير، خصني نطبق هاد المره. ولا كيبان ليا يا نعيش مرتاح يا نسالي هاد الفيلم. زيت السيلو ورقه وكتبت داكشي اللي خصني طوقوس ودوك الطلاسم اللي خصني نقرا، اللي طبعا ما غاديش نقولهم هنا حيت هما السبب في داكشي اللي وقع لي. الليله ديال داك النهار طبقت داكشي كما كان في الفيديو. من داك النهار وليت مشارك الجسد ديالي مع اخطر ملوك الجن، اللي كان كيطبق اي حاجه كنطلبها منه طار الهيبه والقوه اللي كنت كنحس بها. واخا ما كانش هذا الشيء عاجبني وما كنتش مستمتع به. جات واحد المده اللي كيقول لي يوسف راه ما كايناش شي حاجه في ابوس تخدمني كما انا كنخدمك. ومن هنا بدا كيمنعني من الصلاه والقران واي حاجه كتعلق بالدين وبالله. انا واخا ما بغيتش ولكن ما نقدرش نرفض ليه، ما نقدرش نقول ليه لا. ملي كنرفض اي حاجه كيطلبها مني يعذبني حتى نفقد الوعي. واحد النهار طلب مني واحد الطلب اللي هو كان السبب انني نفضل انني نسالي الفيلم ولا نطبق هاد الطلب مني، انني نقطع القران ونلوحو في الطواليت. من بعد ملي رفضت عذبني مزيان، ومن بعد قال لي حتى يا اما تحرق القران يا اما تعاود تلوحو في الطواليت لا تلوح عليه الماء. رفضت بزاف د المرات ولكن التعذيب اللي كان كيدير لي ما قدرتش نصبر عليه. لكن مع ذلك ما غاديش نقدر نحرق القران ولا نلوحو في الطواليت. داكشي علاش واحد النهار حاولت نقز من السطح ديال الدار باش نتهنى، ولكن الوالد مسكين حبسني في اخر لحظه. من داك النهار قرر الوالد يجيبني لهنا حيت عيا ومساك. قالوا ممكن نبرا شويه ويردوني للدار، لكن اللي ما كانوش عارفينه هو ان الشيطان اللي ساكن فيا اللي كيهددني بالموت الا ما حرقتش القران. ولكن انا ما قدرتش ندير شي حاجه بحال هادي، خصوصا وانا دابا محبوس هنا بين 4 الحيط. شي علاش اخوتي كنطلب من امي وبا والعائله ديال اشرف يسمحوا لي بزاف. نصيحه لاي واحد كيقرب للسحر وهاد العالم يبعد قبل ما يدخل، حيت هاد العالم عنده باب واحد يدخل وما كيخرجش. الله يمشي شنو في غير السجل على رخبتي ورعاود غوا. ايوا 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 ايوا